مرحبا لضيوفنا حق علي، عد ما تشي من المنشا غمام، عد ما ترعد مزون العقربية. أيها الحفل الكريم، نرحب بسعادة الشيخ خالد بن عمر بن علوش بن تركي العتيبي، أهلا وسهلا بك. أيها الحفل الكريم، فارسنا الخامس لهذا المساء شاعر مميز بشعره، شاعر نظم ومحاورة وحداء. رحبوا معي جميعا بالشاعر وصل الله بن عيض العقيل الهذلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميع. حيا الله الشيخ معيشة الفضلي وجماعته، وحيا الله الجميع. شفت السحاب اللي تناشى ثم ساقتها الرياح لديارنا ونهل وبلهبة من رب العالمين. أفرح ضمير اللي خايل بارقه من يوم لاح مثل فرحنا بالرجال اللي لفونا مقبلين. شفت السحاب اللي تناشى ثم ساقتها الرياح لديارنا ونهل وبلهبة من رب العالمين. أفرح ضمير اللي خايل بارقه من يوم لاح مثل فرحنا بالرجال اللي لفونا مقبلين. يا مرحبا في حلة اللي ما خلق فيهم شحاح، حلة صليم أهل الكرم والجود من ماضي السنين. يا مرحبا في حلة اللي ما خلق فيهم شحاح، حلة صليم أهل الكرم والجود من ماضي السنين. والناس في ميلادها ترد على العدة القراح، عد الروى اللي ما يغيظ من العباد الواردين. يا مرحبا بضيوفنا والطيب للضيفان فاح، ضيوفنا اللي في حراهم كل ابونا محترين. نقولها من صادق قلوب على صح وصحاح، يا مرحبا بمعيش وربوعه كل الحاضرين. نقولها من صادق قلوب على صح وصحاح، يا مرحبا بمعيش وربوعه وكل الحاضرين. نقولها ويقولها شيخ بطيبة استباح قلوب خلق الله، وهذه عادة للغانمين. حاتمي نفتخر به في مجيه والمراح، نفتخر باسمه وفي فعل يسر الناظرين. الشيخ ابو نواف رمز للمكارم ما يزاح، ورمز الكرم ما يجهله يكود ناس جاهلين. الشيخ ابو نواف رمز للمكارم ما يزاح، ورمز الكرم ما يجهله يكود ناس جاهلين. ويا من يبشر به قلوب ما تعرف الانشراح، تصله واليا وصلته تلقى من الدنيا معين. يا من يبشر به قلوب ما تعرف الانشراح، تصله واليا وصلته تلقى على الدنيا معين. تلقى العرب في مجلسه في ليل ولا في صباح، وهو أهل ضيفتهم وخدمتهم وقف درب اليمين. تلقى العرب في مجلسه في ليل ولا في صباح، وهو لضيفتهم وخدمتهم وقف درب اليمين. مواقفه تشهد بها كل الرياجيل الفلاح، اللي تعرف انه لها دايم كمض العزبين، واللي من اجل اسمه وربعه بان جده والكفاح، يستاهل الامداح والاشعار والقول الثمين. سلامتكم.